السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا نسأل الله العفو والعافية، ونسأل الله أن يرفع عنا الوباء والبلاء ويحفظنا بما يحفظ به عباده الصالحين. في هذا الفيديو سنقدم لكم الشباكية المغربية. أتمنى أن تشاهدوا الفيديو للآخر، ولنبدأ بسم الله. السلام عليكم. اليوم غادي ندير الشباكيه. عندي هنايا كيلو ديال الفرينه، يعني الفورس الابيض. غندير فيه جبانيه عامره ديال اللوز اللي مسحته وطحنته مزيان، اللي خليته هكا بحال العجينه كيتعجن، واللي ما تطحنش ليه يقدر يغربلو باش ما يبقاش فيه دوك الحبيبات الصغار. عندي هنا زلافه مع مراش ديال الجنجلان اللي حمرته وطحنته ونيلته بحال هكا ولا بحال العجينه. عندي كاس اللي درت فيه الزبده وزيت الزيتون والزيت العاديه، كاس عامر بحال هكا. عندي زعفران، ما عنديش الشعره، درت انا غير الكوب اللي درته في الماء. كنت غنديرو في الماء زهر وما درتوش، درتو غير في الماء وذوبته بحال هكا. عندي معلقه مع مراش ديال القرفه، معلقه صغيره، الراس ديال المعلقه صغيره ديال الخميره حبيبات، معلقه ديال حبه حلاوه مطحونه، معلقه ديال النافع، الناس البلدان الاخرى كيقولوا الشمر، حنا نقولوا النافع اللي طحنته. وعندي كاس ديال المزهر الا احتاجيتو باش نجمع به الخليط. دابا على بركه الله نبداو في هذا. غناخذ اللوز، الجنجلان، القرفه الخميره، حبه حلاوه، النافع. غادي نخلط كلشي هادشي مزيان مزيان ما تيدخل مع بعضياته في الطحين، مزيان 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 ندلكو مزيان. ندخلوه مزيان مزيان. هاد الوصفه وهاد الشيء اللي كنديرو خدناه من الوالده ديالي الله يطول ليها عمرها، كاع الامهات كاملين يا رب في هذا النهار. من بعد غادي نزيد كاس ديال الزعفران اللي ذوبت، كاس ديال الزبده اللي ذوبتها مع زيت الزيتون والزيت النباتيه، غادي نخلط مزيان. غادي نجمعها بالماء، كاس ديال المزهر نخوي بشويه بشويه ونشوف. زيد باقي ما، ومن بعد ونقول لكم شحال استغرقت شحال درت من كاس ديال المزهر، ونعاود نرجعوا لكم. انا رجعت لكم دابا. ها هي العجينه جمعتها، خصها تكون بحال هكا، ما تكون قاصحه ما تكون خفيفه، بحال هكا. والكاس ديال الكيسان ديال المزهر درت كاس، وهذا النص
الكاس الثاني درت فيه غير النص ما كاملش، ها هو باش جمعت هاد العجينه كلها، يعني كاس ونص. وهذا فوالا. دابا غادي نخليها ترتاح واحد 10 دقائق، ها ديما ترتاح شويه، وغادي نرجع معكم ونقول لكم داكشي اللي باقي ان شاء الله. حنا رجعنا لكم، خلينا العجينه ديال الشباكيه حتى ارتاحت شويه، قسمتها مرصوات بحال هكا، درتها في الميكا بما تراجع شويه. الحمد لله دابا هي ولات رطبه. دابا حنا جينا لهنايا باش نيطاليوها، يعني باش نسرحوها بهذه الطريقه هذه هكا. ما تكونش غليظه ما تكونش رقيقه. نزيدو نسرحوها شويه مزيان. تكون بحال هكا، السمك ديالها بحال هكا يكون ما غليظ ما رقيق هكذا. هذه جراره، كاينين انواع ديال الجرير. انا خديت هذه كتباع في المحلات في الاسواق، شريتها ب 15 درهم، ما غالياش. غادي نسيو باش نقطعو. فوالا غير بشويه باش ما العجينه ما تلصقش فيها الجراره. هكذا. وغادي ناخذو دابا ونشبكو. كناخذ وحده كنحط وحده في الارض تحت، كنهز وحده كنحط وحده لتحت، 3 للفوق وجوج لتحت. كناخذ هذه اللي هنايا اللي عند صبعي كندخلها هنا ونخرج هذه، كتولي بحال هذا الشكل هذا. راني ديجا درتهم ها هما. فيها باس نعاود لكم الثانيه. كنهز وحده كنحط وحده كنهز وحده كنحط وحده، ندير ليها هكا، ندخل هذه هنا ونجيب هذه اللي كاينه هنايا نديرها بحال الورده بحال هكا. نزيد الثالثه ها هي هكا هكا هكذا. هنا غادي غنكمل الشباكيه ديالي كامله. من بعد غادي نمشي سخنت مقله ديال الزيت ودرت 2 كيلو ديال العسل. درت المقله ديالي كتسخن، درت ايطرو ديال الزيت باش غنطيب الشباكيه. العسل حتى هو كذلك ما صوبتوش، يعني شريته من المغازه. هاد القرعه هذا ميل دو فلور، حنا عندنا فرنسا هكا ميل دو فلور كوم سا. 2 كيلو هيا 1 كيلو 1 كيلو. كنتسنى الزيت ديالي يسخن مزيان باش نطيب فيه الشباكيه. هنا والعسل كذلك ها هو. والشبكه ديالي فاش غادي نحطو هذا. الزيت ديالي ها هو سخن، غادي نبدا نحط فيه الشباكيه ديالي. ها هي بسم الله بسم الله. نقص شويه من العافيه من البوطه. ها هي ها هما باقيين كيطيبوا. فوالا ما نخليهمش حتى يتحرقوا. غادي نهزهم نحيدهم.
نكثرهم شويه، نديرهم في العسل. هنا ها هما نديهم نجيبهم شويه في العسل، نخليهم حتى هنا كندير لهم بحال هكا. يشربوا شويه العسل. غندير لهم هكا، غنحيدهم، نديروا عليهم شويه ديال الجنجلان باش ما يعطيونا منظر زوين هكا. ومن بعد غادي نخليكم بما نكمل هادشي كلشي ونوريكم الشكل النهائي كيفاش صوبت هاد الشباكيه. السلام عليكم، انا رجعت لكم كملت الشباكيه ديالي. ها الشكل ديالها النهائي كيفاش جا. نتمنى من عند الله تنال الاعجاب ديالكم. هذا هو الشكل ديالي ديال الشباكيه اللي صوبت هكا، جات بحال هكا. ها هو الشكل ديالها. نتمنى من عند الله تنال الاعجاب ديالكم، ونقول لكم على بروشين غوسيتي ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم. إلى هنا نكون قد أنهينا هذا الفيديو. أتمنى أن تكون الوصفة قد نالت إعجابكم. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوني من الإعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس، ثم ترك تعليق لتحفزوني على الاستمرارية.